الكحة، السعال، آلام الصدر، ضيق التنفس، الرجفة والرعدة، آلام الحنجرة كذلك، والعديد من الأعراض اللي كتكون بزاف في هذا الوقت هذا وفي هذا الفصل هذا. بالإضافة إلى أن هذه الأعراض كتصادف الموجة الجديدة ديال هذا الوباء. اليوم أخواتي غنشارك معكم وصفة جبارة ومجربة مني بشكل كبير بزاف. غتحضروها معايا وغتشكروا لي الوالدين عليها فقط. وكالعادة حباباتي ما عليكم إلا أنكم تتبعوا معايا لا فيديو من الأول حتى الآخر وتشاركوا الوصفة مع الناس اللي كتعرفوا، مع الحباب ومع العائلة، وإن شاء الله تكونوا سبب في علاج العديد من الناس اللي كيعانيوا بشكل كبير بزاف في هذا الفصل من هذه الأعراض، خصوصا الناس الكبار اللي كتكون عندهم ضعف في المناعة، والوليدات الصغار، وكذلك النساء المرضعات حتى هما كيكون عندهم نقص في المناعة. بالنسبة لطريقة تحضير الوصفة، أول مكون غنحتاجو في تحضيرها غنحتاجو أحبتي زيت الزيتون. زيت الزيتون أو زيت العود على حسب المتوفر لديكم، هما راه كيف كناخدو حوالي 3 الملاعق حتى 4 الملاعق من زيت الزيتون. وكيف ما كنعرفوا كاملين المنافع اللي كاينه في زيت الزيتون، فسبحان الله راه ما كاينه حتى فشي بلاصه وما كاينه حتى فشي مكون، وبما انه مذكور في القرآن الكريم وبالمزايا الغذائيه ديالو فهو مفيد لدرجه كبيره الناس اللي كيعانيوا من نزلات البرد، وكيف ما قلت لكم الكحه والسعال وجميع الاعراض اللي ذكرت لكم. ودابا غندوزو للمكون الثاني اللي هو حباباتي يعني العسل الطبيعي او عسل النحل الطبيعي. عسل النحل الطبيعي الفعال جدا والمعروف انه كيعمل بشكل كبير بزاف على علاج جميع مشاكل الجهاز التنفسي، كذلك الشعب الهوائية، الحلق، الحنجرة، الأنف، بطريقة صحية وآمنة وسريعة. وبالإضافة إلى أن العسل الطبيعي أو العسل الحر فهو مفيد لدرجة كبيرة بزاف للصغار، للكبار، للحوامل، للمرضعات، فهو يعني وحده أو لوحده فهو كيتعتبر علاج متكامل وفعال للعديد من الأمراض. وبالنسبة للمكون الثالث وهو الليمون أو الحامض، وكيف ما كتعرفوا فالليمون أو الحامض فهو مفيد جدا وكيحتوي على نسبة عالية من الفيتامين سي، كما أنه كيخلصكم بصفة نهائية من الرجفة وكيعمل على تسخين الذات وبالتالي التخلص من جميع مشاكل الجهاز التنفسي. هنا حباباتي غنقوم بأخذ نصف ليمونة أو نصف حامضة وغنقوم بإزالة القشرة الخارجية وغنقطعوها طريفات صغار وغنضيفوها على المكونات. وهنا حباباتي غنعطيكم الاختيار، الا قدرتوا تستعملوا الحامض وكان متوفر عندكم ضيفوه واستعملوه في الوصفه لانه فعال لواحد الدرجه اللي ما تخيلوهاش. الا ما كانش عندكم الحامض استعملوا حبه ديال البصل، غتاخدي ليا واحد البصله وغتقومي بالتقطيع ديالها بلاصه الحامض، يعني كنستعملوا حاجه واحده الحامض او البصل، يعني حاجه وحده كنستعملوها لان باش الوصفه تكون متوازنه وتكون صحيه وتكون بدون اضرار جانبيه. ودابا خواتاتي غنقوم باضافه المكون الرابع على ما اظن في هذه الوصفه واللي هو الثوم، واللي معروف انه كيرفع المناعه وكيقتل الفيروسات اللي كاينه في الحلق او اللي كاينه في الشعب الهوائيه، بالاضافه الى انه مضاد حيوي بامتياز. حبه واحده من الثوم فهي كافيه. اما بالنسبه للناس اللي كيعانيوا من ارتفاع الضغط الدموي فالوصفه هذه مفيده لهم، والناس اللي عندهم انخفاض في الضغط الدموي او اللي عندهم طونسيو طايحه بزاف فانتم حباباتي بامكانكم تزولوا الثوم، انكم ما تستعملوش الثوم وتعوضوه يعني بالبصل فقط. يعني وكيف ما قلت لكم البصل الا استعملتوا البصل وعندكم طونسيون كيطيح لكم بزاف غتحيدوا الثوم وغتحيدوا الحامض وتعوضوهم بحبه من البصل وتستعملوا الوصفه. ودابا خواتاتي غنضيفوا المكون المعجزه خاصه في رفع المناعه وفي تنظيف الجهاز التنفسي وهو الزنجبيل او السكينجبير. السكينجبير الطري او الزنجبيل الخضر غتقوموا يعني باخذ واحد طرف صغير او واحد القطعه وتقوموا بالبشر ديالها او الحك ديالها في المبشره رقيقه. من بعد ذلك غتضيفي ليا واحد نص معلقه ديال الزعتر، يعني والزعتر راه يعني فعال جدا يعني في إزالة نزلات البرد، الكحة، السعال، الرشح كذلك والبلغم، يعني مفيد لدرجة كبيرة. ثم كنقوم حباباتي بطحن المكونات جيدا في الخلاط الكهربائي، وإلا ما بغاتش تطحن لكم مزيان كتقوموا بإضافة يعني ملعقتين من الماء الدافئ، ملعقتين من الماء الدافئ فقط،
وتقوموا بطحن المكونات جيدا والتصفيه ديالها في واحد المصفات اللي تكون رقيقه. يعني هاد الوصفه حباباتي راها وصفه مجربه مني شخصيا، وكيف ما كتلاحظوا يعني هاد الاسبوع كامل الصوت ديالي راه كان بدل، وكنت مريضه وكنت عيانه بزاف. وهاد الوصفه بالذات من الوصفات اللي جربت زوينه بزاف وفعاله، وصدقوني انه من اول استعمال غادي تستعملوها كتحسوا ان الذات ديالكم كتسخن، بالاضافه الى كانت فيكم ديك الحمى ولا ديك الرعده فهي ما كتبقاش فيكم. وزيد عليها انكم اذا داومتوا عليها على الاقل مده 3 ايام او 3 ايام فرا المفعول ديالها رائع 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 لدرجه كبيره. كيف ما شفتوا معايا حباباتي من بعد ما قمت بالتصفيه ديالها فهي كتصبح على هذا الشكل هذا. وبالنسبه لطريقه الاستعمال فانتم حباباتي كتستعملوها بعد الافطار او بعد الوجبات، باش لانها ما تسببش لكم في حرقه المعده او لا تسبب لكم في اعراض اخرى، لانها كتحتوي على الثوم وعلى الزنجبيل وعلى الحامض. فهاد المكونات هي كلها يعني مفعولها يعني قوي وكتاثر بشكل كبير على الجهاز الهضمي. داكشي علاش غتستعملوا هاد الوصفه بعد الأكل، سواء بعد الغداء أو بعد الإفطار أو بعد العشاء. المهم أنكم ملي تستعملوها يعني تدفاو وتخشوا في واحد المانطة وتغطاو وتبعدوا ليا على البرد بصفة نهائية. يعني صدقوني أن النتائج ديالها راها من أروع ما يكون. كيف العادة كنتمنى ان الوصفه تنال الاعجاب ديالكم، واهم شيء انكم تشاركوها مع الناس اللي محتاجين ليها وكل من هو مريض باش تعم الفائده. والله يشافي كل من هو مريض، وكيف ما كنقولها لكم دائما راه الدال على الخير كفاعله. يعني غير حاولوا انكم تشاركوها مع الناس اللي محتاجين ليها وجربوها وما تعجزوش عليها، لانها فعاله وزوينه بزاف. غير هي كتمنع على الحوامل لان الزعتر سخون وباقي المكونات سخونه. ما تنساوش لايك. الى اللقاء.